السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم. Aujourd'hui, on va voir la suite du module 3 commercial. On a déjà vu le premier, le deuxième, le troisième et le quatrième chapitre. Au niveau du quatrième chapitre, on a terminé les obligations et on a commencé les contrats. Notamment, dans la dernière vidéo, on a vu la définition du contrat et la classification des contrats. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va voir la deuxième partie des contrats, les conditions de formation d'un contrat. Et la prochaine vidéo, on va voir la fin de ce chapitre, on va voir l'arrêt d'un contrat et aussi les sanctions ou les procédures à suivre dans le cas où l'un des contractants ne respecte pas les obligations ou n'exécute pas ses obligations. باش تشوفوا جميع الفيديوهات اللي سبقوا درنا راه كنخلي لكم لو لين ديال لا بلاي ليست في لا ديسكريبسيون غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات ديال هذا الموديل وبالترتيب. Et sans trop tarder نبداو لا بارتي ديال اليوم. دونك شفنا في الفيديو اللي قبل ان لو كونطرا هو واحد لو دوكيومون اولا واحد الاتفاق بين واحد جوج ديال الناس اللي كيكون فيه ان اكور دو فولونتي باش واحد يدير اون بريستاسيون والاخر حتى هو غادي يدير له اون بريستاسيون دو روتور. وشفنا جميع الانواع ديال لي كونطرا. اليوم غادي نشوفوا شنو هما لي كونديسيون باش نديروا ان كونطرا. قلنا ان الكونطرا كيكون عندي لا ليبرتي كونتراكتويل، نقدر ندير الكونطرا مع من ما بغيت، نقدر ندير اللي بغيت، ولكن كاينين certaines conditions à respecter. Pour que l'accord de volonté prenne place dans l'ordre juridique étatique, il est important que certaines conditions soient réunies. باش هذاك l'accord اتفاق ديال الإرادات يكون عنده واحد القيمة قانونية ويكون valable، خاص ضروري نحترموا بعض الشروط. كاينين ثلاثة ديال الشروط. كاين le consentement, la capacité juridique et la cause et l'objet du contrat. غادي نبداو بلو consentement. Le consentement هو تراضي. D'accord. أول condition باش يكون un contrat هو خاص يكون الرضا ديال الطرفين. Donc l'offre doit indiquer la volonté de son auteur et d'y être liée en cas d'acceptation. دونك هذاك العرض اللي انا كنقدمه لك خاصني نكون نقدمه لك وانا راضي عليه، باغي ندير معاك هذاك العقد يعني البيع والشراء، وانت باش تاكسبتي هذاك لوفر ديالي راه خصك تكون لي يعني ملتزم انك تخلصني في حاله انك قبلتي من عندي لوفر. Également, l'acceptation doit être pure et simple. C'est-à-dire que l'acceptation, surtout quand il s'agit d'un acte dont la valeur dépasse 250 dirhams, il y a كان واحد العقد القيمة ديالو كتجاوز 250 درهم، خاص يكون ان écrit ويكون pure et simple، يعني كيبين انني انا راه باغي نشري من عندك وانت راه باغي تبيع ليا. داكوغ. الا مشيتي تشري شي حاجه راه كتشريها بالخاطر ديالك. هذيك لاكسبتاسيون ديالك خاصها تكون كلير اي بور. D'accord. Le consentement, يعني التراضي, il doit être libre et clair. Il doit être libre يعني حر و clair يعني واضح. مناش خصو يكون libre؟ خصو يكون libre من les vices du consentement. شنو هما les vices du consentement؟ les vices هما شي حوايج اللي كيخليو لو consentement ما يكونش valable، يعني كيمنعوا ان يكون هناك تراضي او لا كيخسروا هذاك التراضي ما كيكونش يعني ما كيكونش valable. D'accord. Donc les vices du consentement كاينين ثلاثه. كاين l'erreur, كاين le dol et كاينه la violence. إلا كانوا هاد لي فيس في لو كونسونتمون الكونطرا اي نول، يعني الكونطرا كتلغى. نبداو بليغور. دونك ليغور هو واحد الخطا اللي كيدرك لا رياليتي، اللي انا كشاري مثلا كنت عارف هذيك لا رياليتي ما كنتش غنشري من عندك، ولكن الفرق ما بين ليغور اي لو دول ان ليغور كتكون عن غير قصد، يعني هذاك السيد اللي باع ليا ما دارش بالعاني، مثلا هو ما قالش لي انك داك البرودوي راه الا تعرض مثلا الماء غادي يخسر، انا ما كنتش عارفها. داكوغ. دونك هو باغ ايغور ما قالش لي راه هذاك كيخسر ملي كيتعرض الماء، ولكن انا كنت عارفه انه غادي يخسر ما كنتش غنشريه. دونك هذا كيتسمى ايغور وكيتسمى ايضا فيس دو كونسونتمون اللي كيخلي الكونطرا تكون نول. كاين ايضا لو دول. لو دول هو تحايل، يعني واحد ليغور بروفوكي بار لو كونتراكتون pour induire en erreur هذاك لوتر كونتراكتون. يعني مثلا هو بالعاني عارف شي حاجه كاينه وخبعها درقها عليا باش انا نشري من عنده، هذا كيتسمى لو دول وكيتسمى ايضا فيس دو كونسونتمون. يعني شنو هو فيس دو كونسونتمون؟ يعني هذاك التراضي اللي انا كنت رضيت على ديك البريستاسيون راضي على داك البرودوي، ولكن كنت عارف ان ديك الحاجه راه فيه ما كنتش غنشريه، يعني انا راضي على شي حاجه اللي مغلوطه. سي بور سا كنسميوه ان فيس دو كونسونتمون.
اي كاينه لا فيولونس بيان سور انا غنأكسبتي نعقد معك واحد الكونطرا ولكن حيت مارس عليا واحد العنف لغوي جسدي الى اخره يعني انا كنت تحت العنف باش نأكسبتي هذيك الكونطرا الا تبين من بعد انك راه كنتي تحت العنف وتحت التهديد باش انك تقبل هذيك الكونطرا راه كيتسمى فيس دو كونسونطمون يعني ما كنتيش راضي وديريكتومون راه كتكون نوليتي دو كونطرا علاش لان الكونسونطمون ما كيكونش وحنا قلنا لو كونسونطمون سي une première condition pour former un contrat. D'accord? Donc, هذا هو le consentement, هو التراضي خص يكون volonté ديال les deux, يكون clair ويكون libre من les vices du consentement. La deuxième condition, c'est la capacité juridique. D'accord? La capacité juridique سبق وهضرنا عليها وغادي نعاودو نديطايوها في هاد لا بارتي هادي. Donc, la capacité juridique, c'est l'aptitude d'une personne à avoir des droits et des devoirs et les exercer. Donc la capacité juridique هي أن يكون عند واحد الشخص حقوق يعني يكون كيمتلك حقوق وواجبات ويكون كيقدر يexercerهم يعني يقدر يتمتع بالحقوق ديالو ويطبق الواجبات ديالو. دونك هنا لاحظتوا درت لكم avoir و exercer بلو غرا علاش لان avoir كنسميوه لا كاباسيتي دو جويسانس يعني كتمتع بواحد لو بيان و exercer كنسميوها لا كاباسيتي ديكزيرسيس يعني كتكون عندك واحد لو بيان في السميه ديالك ولكن تقدر دير فيه دو اوبيراسيون غادي نشرحوا اكثر ملي غنشوفوا كل كاباسيتي بوحدها. Donc la capacité de jouissance, c'est l'aptitude à être titulaire de droits garantis. Tout individu dispose de cette capacité dès sa naissance. Donc la capacité de jouissance هي القدرة أن يكون عندك حقوق garantie مضمونة من طرف القانون من طرف الدولة ديالك. Tout individu ملي كيتزاد كيكون عنده لا كاباسيتي دو جويسانس. انت مثلا واحد يلاه تزاديتي ولا فامي ديالك كتبين لك واحد البيان في السميه ديالك دونك هنا راه ديريكتومون واخا يلاه مزيود عندك هذاك لا جويسانس بهذاك لو بيان. دونك l'incapacité de jouissance consiste à priver une personne de certains droits. ملي كنقول عندك اون انكاباسيتي دو جويسانس يعني كنحرمك من واحد الحق ديالك ولكن ماشي غنجيو نحرمك يعني كيكون عندك واحد لا كونديسيون اولا واحد لا كوز بحال مثلا لي زيترونجي اللي كاينين في المغرب ما عندهمش الحق انهم يصوتوا دونك التصويت راه حق ديال كل فرد عنده 18 سنه ولكن انت ما نعطيوش هذاك الحق باش تصوت علاش لانك اترونجي ماشي في البلد ديالك. اوكي دونك هذه لا كاباسيتي دو جويسانس يعني عندك حق انك تمتع بشي حاجه تمتلك شي حاجه في السميه ديالك وهاد الجويسانس هذه كتكون عند كاع الناس اون فوا كيتزادوا. Par contre la capacité d'exercice elle est conditionnée. نقراو باش نفهموا يعني عندها واحد الشروط. C'est l'aptitude à exercer les droits dont on est titulaire. Elle s'acquiert par toute personne ayant atteint l'âge de majorité légale fixé à 18 ans révolus, sauf pour le dément, le prodigue et le faible d'esprit. دونك هي القدره لا كاباسيتي ديكزيرسيس هي القدره على انك دير دي زوبيراسيون على هذوك لي دروا ديالك مثلا كما قلت لك قبيله عندك واحد لو بيان عندك واحد لابارتمون هذاك كتسمى كاباسيتي دو جويسانس غير لو فيت انه عندك راه عندك كاباسيتي دو جويسانس تو جوي بواحد لو بيان. باغ كونطخ انك تبيعو تشريه تكريه دير فيه اللي بغيتي هذه كتسمى كاباسيتي ديكزيرسيس. هاد لا كاباسيتي ديكزيرسيس ماشي عند كلشي ملي كيتزادوا لان واحد الطفل واخا تزادو عنده في السميه ديالو واحد لو بيان واحد لابارتمون ما يمكنش يبيعوه هو باقي ما عندوش 18 دونك لا كونديسيون خاص تكون عندك 18 كامله يعني تكون قفلتي 18 ولكن كاينه اون اوتر اكسيبسيون انه واخا تكون عندك 18 وكاينين حوايج اخرين ما يمكنش تكون عندك لا كاباسيتي ديكزيرسيس. شنو هما لي اوتر اكسيبسيون؟ سي لو ديمون. لو ديمون هو واحد الشخص اللي فاقد العقل يعني ما عندوش قدره على انه يتحكم في العقل ديالو لهذا من طبيعي انه ما غاديش نعطيوه لا كاباسيتي ديكزيرسيس لانه غادي يدير نابورت كوا. كاين ايضا لو بروديغ. لو بروديغ سي اون بيرسون qui dilapide son argent d'une façon qui va nuire ولا qui va porter préjudice à lui et sa famille. يعني واحد الشخص اللي كيخسر الفلوس ديالو في شي حوايج اللي كيضروا وكيضروا العائله ديالو. ايضا لو فيبل ديسبري واحد الشخص اللي عنده ضعف عقلي ما غاديش يقدر يكابتي مزيان باش يدير ليكزيرسيس ديال لي دروا ديالو. لهذا القانون باش يحمي هاد الناس هادو راه حتى داك البيرسون اللي باقي موصلش ل 18 علاش حنا ما كنعطيوهاش لا كاباسيتي ديكزيرسيس اولا علاش القانون ما كيعطيهاش لا كاباسيتي ديكزيرسيس حيت باش يحميها لان غادي دير نابورت كوا وغادي تضيع هادوك لي بيان ديالها
راه كنقولوا لك عندك la capacité de jouissance, tu as tes biens, mais n'exerce rien du tout puisque tu n'as pas la capacité d'exercice. Donc l'incapacité d'exercice prive la personne du droit d'exercer ses droits elle-même. يعني هاد الناس اللي قلنا دابا ذكرناهم, يعني الناس اللي عندهم قل من 18 ans, les mineurs, le démon, le prodigue et le faible esprit, يقدروا يديروا des exercices على دوك les droits ديالهم, ولكن خاص يكون un représentant légal, واحد الممثل قضائي او لا واحد لو جوج او لا واحد الولي اللي هو كيتصرف لهم في لي بيان ديالهم. D'accord? Donc هنا شفنا la différence entre les deux capacités. ولكن في هاد la capacité d'exercice كاينين deux exceptions. شنو هما؟ بالنسبه لو مينور, حنا قلنا قبيله ان لو مينور اللي عنده قل من 18 ans ريفولو ما يمكنش تكون عنده لا كاباسيتي ديكزيرسيس, ولكن كاينين دوز اكسبسيون. كاين واحد لو مينور كنسميوه لو مينور émancipé. شكون هو هاد لو مينور émancipé? C'est un mineur de 16 ans qui montre des signes de maturité. Il peut bénéficier d'une déclaration d'émancipation qui lui confère la capacité juridique d'accomplir au même titre qu'un majeur une grande partie des actes de la vie civile. Le mineur émancipé هو واحد le mineur عنده 16 ans وعنده واحد العلامات ديال النضج. يعني بالقانون واحد القاضي avec un accord d'un juge كيقدر يستافد من واحد la déclaration d'émancipation اللي كتخول ليه القدرة القانونيه, يعني انه يقدر يدير دي زيكزيرسيس, يقدر يدير دي زوبيراسيون على لي بيان ديالو بحال ان ماجور, يعني كيقدر يجيري اون غراند بارتي من هذوك لي بيان ديالو, ولكن كيبقى دائما ما عندوش الحق في التصويت وما عندوش الحق في بيرمي دو كوندوير. وكاينه اون دوزيام اكسبسيون ديال لو مينور دو 12 ans ريفولو, حتى هو تقريبا بحال لو مينور ايمانسيبي, غير هذا عنده 12 ans يعني يقفلها كامله. Il devient doué de discernement et il peut lui être remis une partie de ses biens pour qu'il en assure l'administration à titre d'expérience sur autorisation de son tuteur légal ou le juge. Il a une capacité d'exercice mais uniquement dans le domaine d'autorisation. دونك هاد لو مينور ريفولو كيكون عنده واحد التميز, داكوغ, ونقدروا نعطيو ليه واحد لا بارتي من لي بيان ديالو انه يجيريها لتجربه, داكوغ, ولكن خاص تكون عنده اوتوريزاسيون ديال لو توتور ليغال, يعني الشخص الممثل القانوني ديالو, او لا من لو جوج الا ما كانوش عنده او يعني واحد لو توتور, واحد الوالي قانوني, ولكن عنده لا كاباسيتي ديكزيرسيس غير في هذاك لو دومين دوتوريزاسيون. يعني هذيك القدره ديال ليكزيرسيس كتكون محدوده في هذاك لوتوريزاسيون اللي عطيناه, حتى هو بحال لو مينور ايمانسيبي ما يمكنش يفوتي, ما يمكنش يكون عنده البيرمي دو كوندوير. دونك هادو كانوا لي دوز اكسبسيون ديال لا كاباسيتي ديكزيرسيس. دونك وحنا كنا كندوي اصلا على لا كاباسيتي جوريديك اللي فيها لي دو كاباسيتي. دونك لا كاباسيتي جوريديك اللي هي شرط باش دير ان كونطرا, هو الشرط الثاني كتجمع les deux capacités, la capacité de jouissance et la capacité d'exercice. Maintenant, on va voir la troisième et la dernière condition pour former un contrat, اللي هو l'objet et la cause du contrat. ما يمكنش انا ندير واحد لو كونطرا ما فيها حتى شي حاجه, خاص يكون فيها ان اوبجي, يعني الهدف منها او لا كوز علاش حنا دايرين الكونطرا. D'accord? On va distinguer entre trois objets. غادي نشوفوا l'objet de l'obligation, l'objet du contrat et l'objet de la prestation. L'objet de l'obligation كنا سبق وشفناه فاش دوينا على l'obligation في la partie الاولى, c'est ce à quoi les parties s'obligent. يعني هنا هو هذاك العمل اللي يلتزموا به les deux parties. Soit ils vont donner, يعطيو شي حاجه, soit ils vont livrer une marchandise, soit ils vont faire une prestation ou un travail, soit ils vont ne pas faire une chose. هذا هو l'objet de l'obligation. L'objet du contrat, c'est l'opération juridique voulue par les parties. هي العمليه القانونيه اللي حنا كنتسناو من بعضياتنا كدو كونتراكتون. C'est faire naître des obligations, لان قلنا الكونترا هي l'origine ديال l'obligation. داكوغ, الكونطرا هي اللي كتخلق لينا هاد لي زوبليغاسيون هادو باش كيكون عندهم اوبجي اللي هو سوا دوني سوا ليفري سوا فير. دونك هنا كاينين كلكو كونديسيون. قالوا لينا لو كونطرا doit avoir certaines qualités, le civisme contractuel, يعني بحال كيكون واحد النظام ديال الكونطرا. واخا حنا قلنا راه عندك لا ليبرتي كونتراكتويل تختار ما بغيتي وتختار الكونتراكتون ديالك ايتو, ولكن كاينين بعض القواعد اللي خاصنا نحترموهم. بحالاش بحال l'opération contractuelle doit être conforme à l'ordre public, c'est la laïcité. Ça veut dire هذيك l'opération اللي حنا غادي نديرو سوا بيع وشريه سوا واحد الخدمه خاصها تكون
كونفورم يعني كتنطبق القانون وتكون كتحترم القانون. انا بغيت ندير كونطرا وي جو سوي ليبر نختارك انت ولا انت ولا اللي بغيت نختار البرودوي اللي بغيت، ولكن ما خصنيش نطلب منك شي عمل اللي غير قانوني او نشري عندك شي منتوج اللي ممنوع. داكوغ لو كونطرا دوا être conforme aux bonnes mœurs، خاص تكون كونفورم يعني كتكون كتحترم الاخلاق، يعني ماشي غادي ندير شي حاجه لا اخلاقيه في هذيك الكونطرا. La valeur de l'objet n'est pas une condition de validité du contrat. يعني هذاك القيمه ديال l'objet ديال الكونطرا ماشي مشكل، واخا تكون غير درهم، مهم الكونطرا كتكون فاليد طون كي لي سيت، يعني كتكون قانونيه وما كتكونش مخالفه للاخلاق. دونك هادو سي لي 3 ريغل بور لا فاليديتي دان كونطرا. دونك هنا ما نخلطوش ما بين لي ريغل ديال الكونطرا وما بين الكونسونتمون. الكونسونتمون هو التراضي، هو سي اون كونديسيون باش نفورمي الكونطرا، ولكن حتى لوبجي ولا كوز الكونطرا خاصهم يكونوا conformes à l'ordre public. D'accord. Le troisième objet, c'est l'objet de la prestation. حنا قلنا قبيله أن l'objet هو donner, livrer, faire. ولكن l'objet de la prestation, c'est quoi? Qu'est-ce que je vais donner? هذيك donner يعني هي l'obligation اللي عندي أنا، ولكن شنو غنعطي هو l'objet de la prestation. C'est la chose qui forme l'objet de l'obligation de donner, faire ou ne pas faire. يعني مثلا هنا نقولوا حنا مثلا une obligation de donner. C'est l'obligation, c'est l'objet de l'obligation, c'est donner. Mais l'objet de la prestation, يعني شنو غنعطي؟ يعني أنا غنعطيك واحد المنتوج، هذاك المنتوج c'est l'objet de la prestation. D'accord. Donc هذاك l'objet il doit être possible، يعني ممكن. ماشي أنا غندير معك كونطرا باش دير شي حاجة غير ممكنة، نقول لك جيب لي شي حاجة من شي كوكب آخر، نو ما يمكنش. دونك هذيك c'est pas possible. دونك خاص تكون la prestation possible، خاصها تكون licite يعني قانونية. ماشي غندير معك كونطرا باش دير واحد العمل اللي هو غير مشروع. خاصها تكون ديتيرميني محدده. انا غادي نعطيك واحد الخدمه تخدمها، خصني نحدد ليك شنو غتخدم. داكوغ. في غالب ديال عقود العمل كتلقى، اولا في كل عقود العمل كتلقى شنو هي لا ميسيون ديالك، سي ديتيرميني. كنقول لك ها انت غادي تخدم معايا، شنو هي لوبجي، شنو هو لوبجي دو لوبليغاسيون، سي فير ان ترافاي. داكوغ. دونك هنا لو ترافاي سي باغ اكزومبل جيري لا كليونتيل. ديتيرميني يعني فين غادي هذيك لا كليونتيل، فين كاينه، فين غتخدم. دونك هنا سي لوبجي دو لا بريستاسيون. L'absence de ces conditions cause la nullité du contrat. هاد لي كونديسيون كندوي على لوبجي دو كونطرا، يعني الا ما كانش بوسيبل، ما كانش ليسيت، ما كانش ديتيرميني، الكونطرا اي نول. و لابسونس ديال هاد لي 3 كونديسيون اللي شفنا اللي هما لو كونسونتمون. Donc le consentement. ثانيا la capacité juridique. ثالثا la cause et l'objet de contrat اللي خصهم يكونوا ليسيت و possible. الا ما كانوش هادو راه الكونطرا كتكون nul. D'accord. لهذا سميناهم les conditions pour former un contrat. Donc هنا غادي نكونوا سالينا هاد لا بارتي. J'espère que c'était clair pour vous. في la prochaine vidéo غادي نشوفوا la dernière partie في les contrats باش ندوزو les 2 derniers chapitres اللي هما le commerçant et le fonds de commerce. ومن هنا لتما كنتمنى لكم حد موفق والى اللقاء ان شاء الله.